Streamer الجزائري اللي ما كيمثل الجزائر بحتى شي حاجه. السلطات الامنية المغربية استدعت المشجع الجزائري بعد تداول فيديو له وهو يتبول، اعزكم الله، في مدرجات ملعب الامير مولاي الحسن بالرباط خلال مباراة الجزائر والكونغو الديمقراطيه. فيديو اثار انتشارا واسعا بين الجمهور المغربي ومتابعين للبطوله، واعتبروه سلوكا غير حضاريا يسيء الى صوره الرياضه. السلطات الامنية المغربية فتحت تحقيقا مع المعني بالامر وستتخذ اجراء قانونيا للازمه. بالنسبة للناس اللي كيسبوا الجزائر كاملين بسبب هاد خونا هذا اللي، اعزكم الله، بال في المدرجات، حشومه اخوتي، حشومه وعيب وعار. بغيتي تسبوا سبوه هو بوحدو، واش كتسبوا الجزائريين كاملين؟ والله حتى راه حشومه، تدوا الذنوب، تدوا اثم عظيم، لانكم كتسبوا واحد الدولة كاملة على قدها بسبب واحد الحيوان. وانت هذاك الباسل، هذاك نص متر، راني كنعرفكم شحال هادي، ديما تتحسن الهضرة المغرب وديما كتحسب المغرب بحال شي زريبه، وجيتي لهنايا استقبلناك احسن استقبال، واخا هكاك ما بغيتيش دير عقلك، وانت دابا جبتيها في راسك. دابا سير تكلاص. انا والله ما كرهتش اخويا يعطيك شي عام ديال الحبس، ماشي حتى دير. الله يسامح، الله يسامح، حنا قلوبنا زوينين، الله يسامح اخويا.